تعرف ايه عن بحر البقر؟ انا اعرف البحر بتاعنا، لكن بحر البقر ما اعرفش عنه حاجه بصراحه. بحر البقر. بحر البقر، ايوه بحر البقر طبعا دي كانت من ضمن الحاجات اللي اسرائيل هو اسمه بحر البقر، لكن انا يعني بصراحه ما اعرفش عنه حاجه. طبعا قامت بضرب القاهره في ايام حرب 67. هو بحر في ناحية إيران كده. بحر البقر يعني بالنسبة للمصريين تاريخ. هي مذبحة أظن حاجة كده. حصل فيها ألم كبير أوي للشعب المصري في بحر البقر، محدش هيقدر ينسى أبدا اللي حصل فيها أيام العدوان على مصر. أعرف إن اتضرب تقريبا في 67. والشعب المصري ما يقدرش ينساه برضه. بحر البقر ما اعرفش عنه حاجه والله. بحر البقر أول مرة أسمع عنه. بحر البقر بحر البقر ما اعرفش. ده السؤال ده ولا ها يعني مثلا بحر البقر؟ بحر البحر. أنا أول مرة أسمع على بحر البقر ده. بحر البقر ديت في السويس، دخل عليها اليهود ايام حرب 48. بحر البقر دي قريه كان العدوان الاسرائيلي سنه 73 كان ضرب مدارس وناس كتيره ماتت. وحصل فيها مذبحه جامده قوي، مدارس والاطفال والاطفال الصغيرين. بحر البقر. بحر البقر في مصر على حضرة النبي عليه الصلاة والسلام. ما اعرفش عن اي حاجه. بحر البقر لا ما اعرفش عنها حاجه. بحر البقر ده بحر البقر دي مدرسه في فلسطين ضربت من قبل الاسرائيليين واليهود.